خطر حقيقي وداهم مع بعد التنازل عن جزيرتي تيران وصنافير بإجراءات باطلة ومنعدمة. وبشأن الموقف من انتخابات الرئاسة المقبلة في مصر، قال مرزوق: هناك توجه كبير بضرورة خوض هذه المعركة، وإن كانت بعض الأصوات الشبابية التي تدعو لمقاطعة الانتخابات على اعتبار أن المشاركة ستعطي شرعية للنظام، وباعتبار أن المعركة محسومة سلفا. وقال: لم نحسم الموقف نهائيا، نحن لا نزال في التحاور والتشاور. بينضم لنا على التليفون سيادة السفير معصوم مرزوق، المرشح الرئاسي المحتمل ومساعد وزير الخارجية الأسبق في مصر. سيادة السفير، أهلا وسهلا بيك. اهلا وسهلا استاذ معتز. اهلا وسهلا بحضرتك. حقيقه البيان او المقابله اللي حضرتك اجرتها بالامس يعني القت حجر في المياه الراكده، وردود افعال كبيره بتتوالى من الامس. مجمل ردود الافعال اللي جات لك في ال 24 ساعه الاخيره بخصوص هذا الحوار والجبهه المزعم انكم تعلنوا عنها بحد اقصى الشهر اللي جاي، بايجابيه ولا باي شكل من الاشكال بترصدوها سيادة السفير؟ الحقيقة يعني ردود الأفعال أنا شايف إن في الإجمالي إيجابية، وده اللي أنا كنت متوقعه أو اللي كان كل الموجودين في بناء هذه الجبهة يتوقعوه، لأن الشعب المصري الحقيقة وصل إلى مرحلة من التيه والشعور بالفقدان، خاصة خلال العام الأخير، بعد أن اتضح أن المسألة ليست فقط ضياع الحقوق الاقتصادية والاجتماعية بل والثقافية أيضا. لم تقتصر المسألة على مجرد ضياع الحريات وحقوق الإنسان، وإنما بدأ المسألة تذهب إلى ضياع أجزاء من أرض البلاد وتهديدات تتهدد النيل وما هو أكثر من ذلك ربما. فبدأ الناس تشعر اننا مقبلين على بالفعل خطر وجودي. فرد الفعل المبدئي هو ان الناس كانها بتقول انت كنتوا فين؟ وده بالنسبه لي انا شايف ان ده كبدايه شيء كويس، لكن القصه لم تنتهي بعد، واحنا لسه في مرحله بناء هذه الجبهه، وكل اللي بامله ان فعلا الصفوف تنضم بقوه هذه المره، وان ما اتفقنا عليه من شروط واشتراطات أن تتوافق عليها كل الجهات اللي هي بتساهم في بناء هذه الجبهة. حضرتك وصفت ونحن نتفق مع هذا الوصف تماما الخطر بأنه خطر وجودي، ملخص الأخطار التي تحيط بالبلاد اللي بننتمي لها كلنا. في نفس الوقت اللي حزب المؤتمر كنت لسه بديع التصريحات بيعلن على أنه مش هيرشح مرشح في الانتخابات المقبلة، لأن الإنجازات التي تحققت في 3 سنين لم تتحقق في 60 عام، أو لا يمكن أن حد يحققها في 60 سنة. مش شايف أن في جبهة كبيرة جدا في الساحة السياسية بين طموحات رهيبة جدا وأحلام بيتحدث عنها البعض وخطر وجودي كما تتحدثون سيادة السفير؟ يعني هو طبعا أنا أعتقد أن ده هو الفارق الحقيقي الموجود ما بين من يفكر في بناء هذه الدولة ومن يخشى سيف المعز أو يطمع في ذهب المعز. هو ده الفارق، فارق ما بين أبناء الأرض الحقيقيين، أبناء الفلاحين والعمال، الناس اللي حاربت في 73، الناس اللي هي شعرت بقيمة هذه الأرض وحسوا بأهميتها، وما بين من أكل حراما وسرق ونهب على مدى 40 عام في دولة الفساد والمحاسن. هو الفرق ده بيبان دلوقتي، واحنا في مرحلة فرز حقيقية، وانا ارجو ان الشعب المصري اللي هو بيتابع هذه الاحداث الان، واللي انا عايز اقول انهم حتى الان لا زالوا يترقبوا ويتلمسوا مواقفهم، ولا زالوا بيبحثوا احنا هنعمل ايه بالظبط. اقصد الجبهة، هذه الجبهة الوطنية، وكل من هو وطني مصري ما الذي سوف يفعله. الشعب المصري بيراقب، وهو شعب ذكي، شعب واعي، لكن علينا ان نؤدي واجبنا بأن نصل إليه وأن نوضح له ما هي المخاطر التي تحدق بمصر الآن، ولماذا هي مختلفة عن كل أخطار. أنا بعتبرها
من أخطر المراحل التي مرت بمصر، وأنا قارئ تاريخ جيد، دي أخطر من الاحتلال البريطاني نفسه، لأنه هناك مسح للعقلية المصرية. هناك مرحلة أنا وصفتها في محاضرة أخيرة لي إنها تشبه إخصاء للعقل والوجدان المصري. عندما يتم انتهاك الأقصى ولا يخرج صرخة واحدة من القاهرة أو من أي قرية مصرية اعتراضا على ذلك، فهذا يعني أن عملية الإخصاء وصلت إلى التخويف. عندما تذهب قيادة الدولة إلى المناداة بنشر الفوبيا، أي مرض الخوف الوهمي لدى المواطنين، فده معناه ان احنا في مرحلة خطيرة للغاية لم يجرؤ عليها الليمبي الذي كان المعتمد البريطاني في مصر، والذي كانت المظاهرات تخرج في ظل احكام عرفية بعد الحرب العالمية الاولى في مصر، وكان لا يستطيع ان يعترض عليها. احنا في مرحلة خطيرة جدا، وبالتالي انا حاسس ان الجبهة اصبحت ضرورة واصبحت حتمية، واصبح العمل الان هام جدا للنخب، وهذا هو الدور الذي ينبغي على الجميع ان يشعر باهمية ان يقوم بدوره. زي بالضبط الجنود او جنودي انا اللي استشهدوا معايا في 73 كانوا وهم بيستشهدوا حاسين ان هم بيقدموا شيء بسيط جدا مقابل حلم كبير اللي هو تحرير الارض. احنا عايزين نحرر روح الانسان المصري تاني، نعيد الكرامة والعزة والشعور بالاعتزاز بهذه الارض، الشعور بان مقدساتنا لا يمكن السماح بامتهانها سواء كانت القدس او تيران وصنافير. وهذا النظام اللي وصل للتفريط في الارض زي ما حضرتك وصفته، واللي وصل لزرع فوبيا شيء خطير جدا عند الناس، تخويفهم بشكل مرضي، واللي وصل انه ما يفتحش بقه حقيقه ويقوم باخصاء الفكر زي ما حضرتك وصفت على موضوع الاقصى. كيف تأمنوا سيادة السفير وحضرتك بتقول انني والكثيرون نختلف تماما مع فكرة المقاطعة جملة وتفصيلا، طبعا تقصد مقاطعة الانتخابات، كيف تأمن هذا النظام حقيقة انه يوفر ضمانات حقيقية ان احنا لا نعيد المشهد السابق اللي انا مش عايز اتكلم فيه بتاع الانتخابات اللي فاتت؟ يعني كيف يؤتمن انه يقدم اي ضمانات حقيقية وانه هيدخل منافسة بجد يا سيادة السفير؟ يعني هو الحقيقة عشان أكون صريح مع حضرتك، احنا لم ننتهي إلى الرأي النهائي فيما يتعلق بدخول هذه الانتخابات حتى الآن. لكن أنا كنت برضو واضح إن قلت أنا وجهة نظري الشخصية أيوه التي لم نتفق عليها بنسبة 100% داخل عناصر الجبهة المختلفة، لأن هناك من يرى أن دخولنا هذه الانتخابات يعني إعطاء شرعية لما فقد شرعيته، فبالتالي هذه المسألة لا زالت خلافية. لكن أنا وجهة نظري الشخصية أنه ينبغي علينا أن نخوض هذه الانتخابات أيا ما كان المناخ، لأن هذه المنصة التي ينبغي علينا أن نعتنيها كي نقوم بدورنا في توعية ورفع منسوب الوعي لدى جماهير الشعب المصري، وعلينا أن نقوم بدورنا. وبالتالي قد يكشف هذا أشياء كثيرة، لأن المسألة حقيقي ليست هي صراعا على من يسكن قصر الاتحادية، وإنما هي صراع مع مؤسسة فساد هي التي تحكم مصر في 40 سنة الماضية. مؤسسة فساد ومحاسيب هي التي تقوم بقيادة كل شيء في بلدنا النهاردة، وعلينا أن نكشفها ونعريها ونهزمها خلال السنوات القادمة. قد لا نستطيع أن نرسل مرشحا العام القادم إلى قصر الاتحادية، ولكن من المؤكد أننا عندما نخوض هذه المعركة فإنها ستكون جزء من سلسلة معارك أظن أننا أو الشعب المصري سوف ينتصر فيها في النهاية. الكل حقيقه بدون مجامله بيجتمع انك ما فيش حول شخصيه، لا نزكي على احد، السفير معصوم مرزوق انه ما عندوش اي هوى شخصي، مش الحكايه من يذهب لقصر الاتحاديه بكل تاكيد، ولكن الاتحاديه او من يحكم الاتحاديه سيستغل هذا المشهد بالفعل لشرعيه جديده مبنيه، وهو لا يحترم القضاء، وحضرتك اعتقد اشرت لهذا، وتلاعب بالقضاء وتلاعب بكل شيء، وسيكون
يكون مشهد وهو يريد وبشدة سيادة السفير، بضع تحت هذه الكلمة عشرات الخطوط، هو يريد وبشدة منافسا لكي هو أزمته الحقيقية أنه بالفعل عايز لقطة. يعني ربما يكون هذا هو الأسلوب الذي يفكر فيه معسكر دولة الفساد والمحاسيب، ربما يفكرون بهذا الشكل، ولكن أنا مسؤول عن حساباتي أنا كجبهة، مسؤول عن تقديري أنا للموقف. حتى الآن هناك وجهتي النظر، لا أعلم على وجه التحديد كيف سننتهي في هذا الأمر، هل سننتهي في النهاية إلى المقاطعة أم بدفع مرشح أو مرشحين أو ثلاثة للمنافسة؟ لأن خد بالك إن عندما سوف يفتح الباب للترشح سوف تفتح أيضا بحكم القانون محطات التلفزيون المصرية أمام هؤلاء المرشحين اللي يتنافسوا لكي يقارعوا الرئيس الموجود حاليا إذا قرر أن يدخل الانتخابات. أنا نصحت في إحدى اللقاءات أن يكفي الوطن ما حدث خلال الأعوام السابقة، وأن يعلن كما أعلن سوار الذهب الجنرال السوداني أن يترك الحكم للمدنيين، أن لا يدخل الانتخابات القادمة، وأن يدع الأمر للمدنيين كي يسوسوا أمورهم، وأن يعود هو إلى سواء للتقاعد أو إلى كيفما اختار، وأن يترك هذه المسألة برمتها. ولكن سوف تتاح الفرصة لأولئك الذين سيخوضون هذه المعركة أن يتحدثوا مع الناس في كل محافظة، في كل نجع، في كل قرية، وأن تتاح لنا الفرصة لتسليط الضوء على ذلك الفساد وتلك الأكاذيب التي انتشرت من أول سيخ الكفتة واختراع الكفتة إلى تلك الأكاذيب التي انتشرت حول تيران وصنافير للأسف الشديد. حضرتك لما بتتكلم على نصيحة حضرتك للسيسي بأنه يترك الحكم للمدنيين، بتتكلم عن نصيحة وجهتها في العموم ولا كانت في لقاء شخصي وجهتها للسيسي وجها لوجه سيادة السفير؟ أنا لو رجعت أعداد الأهرام يناير 2014 أرسلت له رسالة مفتوحة قبل أن يبدي رغبته في الترشح في انتخابات 2014. قلت له أن من يحاولون دفعك في هذا الاتجاه ربما مدفوعين بالعاطفة، ولكن جزء كبير من العاطفة هو نفاق، وهي محاولة لتوريطك وتوريط القوات المسلحة، ونصحته ألا يدخل في هذه الانتخابات، والمقال موجود بتاع الأهرام في يناير 2014. وقلت له بمنتهى الصراحة بما حدث بعد ذلك، قلت له سوف يحدث فشل ذريع، لأن إدارة دولة بحجم مصر تختلف عن إدارة معسكر أو ده. وكنت صريح وواضح زي ما أنا صريح وواضح دلوقتي أيضا، وبنصحه نصيحة لوجه الله ولوجه الوطن أن يكتفى ما حدث لمصر خلال السنوات الماضية. نريد أن نستعيد هذا الوطن، نستعيده لكي ننقذه من مصير مظلم. كم الديون الخارجية وصل إلى درجة مخيفة، ونحن نواصل نفس المنزلق الخطير الذي نقع فيه. الناس بتئن من أوجاعها أمام ارتفاع الأسعار، أمام العلاج غير المتوفر، أمام الانهيار الشامل في كل شيء حتى في الثقافة والأخلاق. إذا هناك موقف لابد أن يقفوا هذا الرجل، ولا بد أن نكون مخلصين معه. لا مانع أنك بتحكم أو بتدير شركة ثم تكتشف أنك لم تحقق النتائج التي ترغبها، فمن الشجاعة أن تتخذ قرارا بعدم المواصلة. أنا أتمنى على الأقل أن يستمع لهذه النصيحة هذه المرة. أما إذا لم يستمع، وهذا هو ما أتصوره لأن بدأت الطبول تدق من الآن، فعلينا واجب أن نشارك سلميا في محاولة الوصول إلى السلطة، وإذا فشلنا فعلى الأقل علينا أن نواصل المعركة من معركة الرئاسة القادمة وما يليها من معارك لكي ننقذ مصر، وهذا هو واجبنا الضروري وعلينا أن نقوم به جميعا. طيب
سيادة السفير، البعض تساءل لما قريت بعض التعليقات بعد التحليلات حقيقة على وسائل التواصل الاجتماعي، البعض تساءل عن دستور 2014 واللي حضرتك أكدت انه شرط رئيس حقيقة ان الناس تقتنع بدستور 2014 والقوانين الحالية. فالبعض تساءل هل ده كرسالة ضمنية او رسالة مبطنة لقطيعة مع معسكر ضد الانقلاب مثلا سيادة السفير؟ شوف، احنا يعني هذه المسألة قتلت بحثا. الوثيقة الدستورية التي تم الوصول إليها في 2014 أنا أظن لو قرأت بشكل جيد يتوفر فيها كل الضمانات التي نرجوها. وبأذكر كل المشاهدين أن دستور 23 اعترض عليه سعد زغلول في البداية لأنه وضع تحت إشراف عدلي يكن وعبد الخالق ثروت، وكان خصمين لسعد زغلول. ولكن بعد ذلك كان سعد زغلول نفسه والوفد من أشد المدافعين عن دستور 23. أنا هذا الجزء القانوني هام جدا لكي يكون لدينا أساس قانوني نستند إليه ولا نقفز إلى فراغ. هذه واحدة. ثانيا، اليد ممدودة لكل مواطن مصري يريد الخروج من هذا المأزق التاريخي. وأنا عندما تحدثنا وعندما أرسلت بيانا إلى وسائل الإعلام أطالب فيه المصريين في كل مكان من الأرض داخل مصر وخارجها أن تتكاتف الأيدي، وأن ننسى مرارات الماضي، وأن ننسى حزازات الماضي، وأن نتخلى عن الدجمة الأيديولوجية التي تعتبر حجر عثرة في تاريخ الجميع، في تاريخ تقدم البلد. بنقول إن المسألة دلوقتي هناك مخاطر جامة بتواجه مصر كلها، وعلينا أن نتخلى قليلا عن أنانيتنا وعن تعصبنا الذي أحيانا بدون مبرر. وبالتالي الوثيقة القانونية الدستورية هامة جدا على اعتبار أنها تكون حجر الأساس القانوني لأي تطور مستقبلي. طيب، سبكي بعد دلوقتي على البث المباشر بيقول لحضرتك تعليقا على هذه النقطة سيادة السفير، انك حضرتك بتقول يا سيادة السفير انك خرجت 30 يونيو وما خرجتش 3 يوليو، وحضرتك ذكرت ده بالفعل في اللقاء، واضيف على سبكي انك كمان ولم تخرج 26 يوليو اللي هو التفويض. فلماذا تعترف بدستور من لم تخرج له من الاساس يا سيادة السفير؟ ال 3 يوليو و 26 يوليو انا كتبت في الاهرام ان انا لن اعطي شيكا على بياض لاي مخلوق، وبرضه المقال ده موجود صحيح بعنوان لن تجدوا من يدافع عنكم. وحذرت من ان ده قد يؤدي بنا الى عشرية الجزائر الدموية، وانه قد يكون رخصة بالقتل. كل الكلام ده انا قلته مش جديد، صح. انما الدستور انا وقفت بنفسي وروجت لهذا الدستور، لان في باب الحريات والحقوق هو يعتبر دستور مثالي، حد ايضا من اختصاصات الرئيس، لدرجة انهم الان يحاولون تعديل وتغيير هذا الدستور. هذه الوثيقة يجب ان ندافع عنها لانها بتحمي الحقوق والحريات وبتضع اساس قانوني لاي تحرك مستقبلي. ولكن اذا بدأنا ننظر اليها بشكل انني من هذا الخندق، خندق دستور 2012، وده يقول لا انا من خندق دستور 1971، وده يقول لا انا من دستور 2014، نحن نفرق نفسنا ونلعب على انغام من يريد ان يقسم هذا الشعب. هذا الشعب لم تقسمه الا دولة الفساد والمحاسيب لتحقيق مصالح المجموعة التي ظلت واستمرت حتى الآن تسرق مقدرات هذا الشعب. إذن لابد أن نتخلى عن هذه الفزلكة القانونية وهذه اللي بيسموها التحزب حوالين بعض الموضوعات التي ينبغي أن نتركها خلف ظهرنا ونتجه إلى الأمام. لو لدينا حقيقي رغبة في تخليص الوطن من هذه الفترة الصعبة
التي يمر بها. جميل. حقيقة عايز اقول لحضرتك على المستوى الشخصي بعيدا عن يعني عندي كلام كتير في الدستور، لكن اللي شد انتباهي سأترك الدستور قليلا واتمنى ان يتسع صدر معالي السفير حقيقة اللي عودنا على الصراحة والصدق. ليه اللي شد انتباهي او اللي لفت انتباهي الجملة اللي جاءت بعد الدستور؟ قلت حضرتك نصا: يجب على الجميع ان يكونوا ملتزمين بدستور 2014 والقوانين الحالية. انا اللي الحقيقة لفت انتباهي القوانين الحالية. اي قوانين تقصد سيادة السفير؟ القوانين التي سلقها ما يدعى انه البرلمان في مصر، القوانين حقيقة اللي حبس اعداد تتراوح في اقل التقديرات بين 60 و 80 الف بفترات لا متناهية من الحبس الاعتراضي. اي قوانين التي يجب ان نلتزم بها في هذا التوقيت في ظل غابة حضرتك ادرى مني بمراحل كيف صنعت وكيف تم اقرارها. يعني انا عايز اقول لحضرتك على مثال من واقع خبرتي. الدول حتى اللي بتقوم فيها ثورات كبيره جدا وبتغير النظام من نظام الى اخر، يعني خد مثلا الثوره الايرانيه وثورات كثيره وانقلابات في امريكا اللاتينيه، كان اول اعلان بيقولوه ان احنا بنحترم تعهداتنا الدوليه والوضع القانوني القائم، لكن بعد كده يبداوا يراجعوا كمجتمع صحي بقى. أيوة. واقف على ارض متزنه ومستقره، بيبدا يراجع كل هذه الوثائق، لان القانون هو لخدمه المجتمع وليس العكس. المجتمع هو الذي يصنع قوانينه التي تحكمه وليس العكس. ولكن في المراحل الانتقاليه من المفضل ان تحافظ على شكل النظام القانوني القائم حتى لا يحدث اهتزاز، لان في معاملات وفي مراكز قانونيه تاسست خلال تلك الفترة، ولا بد أن نكون منتهى الحرص وإحنا بنتحرك في الفترة القادمة. الحفاظ على الدستور وعلى القانون يجعلنا دولة قانون. دولة قانون هي التي تستطيع أن ترسل عدل وأن تعدل وتغير ما شاءت وما تراه من قوانين. مثلا قانون التظاهر، أنا ضد قانون التظاهر في الوضع الحالي، لكن مع الحفاظ على ذلك القانون إذا فعلا حدث انتقال الى مرحله انتقاليه بحيث يعدل بشكل قانوني ودستوري. هو ده اللي انا اقصده، لان اذا كنا سنقفز في الهواء بلا قانون وبلا دستور انا لا اظن ان ذلك سوف يكون مفيدا للمجتمع. قانون التظاهر، انا كويس ان حضرتك اشرت قانون التظاهر اللي هو يعني عقبه رئيس في كل المشاهد اللي احنا نتمناها في الفتره المقبله. طيب سياده السفير، اتمنى ان بس ما اكونش بثقل على حضرتك. حضرتك قلت جمله: انا ضد شعار يسقط حكم العسكر فليس هناك حكم عسكري لمصر. حقيقه هذه الجمله اصابتني. قلت اكيد في وراها ما يقصده سياده السفير معصوم مرزوق. يعني هل فعلا ترى انه ليس هناك حكم عسكري لمصر؟ حقيقه يعني انا مش عارف، يعني هل حضرتك محتاج ان انا افكر حضرتك بانه يعني المحافظين واللواءات وسيطره على الاقتصاد ونسبه الجيش في الاقتصاد ونسبته في السياسه ونسبته في الاراضي حتى والقرارات الجمهوريه والقرارات الرئاسيه والقرارات فوق الرئاسيه والتي صدرت والتي تم تكريس الحكم العسكري بصوره كبيره في الثلاث سنوات الاخيره، كيف توصلتم سياده السفير لنتيجه انه ليس هناك حكم عسكري لمصر؟ بالفعل انا بس في الاول لابد اني اوضح ان انا حاربت في 73 كضابط في قوات صاعقه. يعني انا شرفت باني كنت جزء من المؤسسه العسكريه، وانا بعتبر ان المؤسسه العسكريه المصريه لها خصوصيه تجعلها ترقى على كثير من المشاكل التي نمر بها، وكم كنت اتمنى الا نتعرض لها على الاطلاق في المساجلات والمجادلات السياسيه. ولكن الحكم العسكري يا سيدي معناه ان كل شيء في الدوله يتم بشكل عسكري، وانا لا اظن ان مصر محكومه بهذا الشكل زي الجونتا مثلا العسكريه في البرازيل او في الارجنتين. هناك مظاهر لوجود بعض العسكريين السابقين في مراكز اداره مختلفه، هذا لا يعد يعني
بالتعريف سامحني انا مش هقطع حضرتك الا المره دي يا سياده السفير، سامحني، ولكن يعني حضرتك بتقول هناك مظاهر في مصر نرصد لوجود بعض المدنيين في بعض الاماكن، حضرتك هناك مظاهر لوجود بعض الاقتصاديين بعد ان سيطر الجيش. اقل التقديرات اللي بتقولها المؤسسات العادله بتتكلم عن 60% من الاقتصاد، فكيف لا يكون هذا عسكريا؟ ولكني اؤكد طبعا معاك حته نحن نفرق تماما بين كلمه يسقط حكم العسكر والجيش اللي بننتمي له وبنعتز بيه وعلى راسنا كلنا، ويسقط حكم العسكر ليس سقوطا للمؤسسه العسكريه، اكيد حضرتك في غنى ان انا اوضح لحضرتك كده، ولكن المشهد العسكري يفرض نفسه بامتياز في مصر، فكيف لا ترونه؟ انا ارفض استخدام هذا المصطلح، لانه ده بيرمي حتى في العقل الباطن لدى المواطن العادي الى تشويه للمؤسسه العسكريه، اللي انا بقول انها ممكن تحارب بكره، وانها من الممكن ان العدو الرابط على حدودنا الشماليه اللي هو لا زال لديه اطماع في سيناء بل للوصول الى شاطئ النيل في اي لحظه. انا محتاج ان يظل الفخر داخل هذه المؤسسه رغم الاخطاء العديده التي قد تكون قد ارتكبت، لكن ان يظل لدى المواطن المصري الفخر والاعتزاز بجيشه لا يهتز قيد أنملة ولا شعرة واحدة. أما إذا كانت هناك أخطاء فمن يخطئ يحاسب. أنا عايز أذكرك إنه الجيش اللي انتصر في 73 هو كان نفسه الجيش اللي انهزم في 67 مع تغيير بعض القيادات اللي هي كانت فاسدة وأفسدت. إذا المشكلة أنه عندما تقول يسقط حكم العسكر ينصرف الانطباع لدى المواطن العادي إلى هز صورة القوات المسلحة والجيش، وهذا ما لا أرضاه ولا أوافق عليه. لأني أذكر في شبابي أيام ما كنا بننزل محطة مصر بعد النكسة، وكان الناس بعض الناس طبعا المرضى كانوا بيسخروا مننا وانا لابس اللبس المموه بتاع الصاعقه، وكم كانت هذه مؤلمه لأنها كانت اتهامات لنا بما لم نرتكبه من أخطاء. فبالتالي أنا لا أريد لأحد أن يقع في هذا الخلط. جيشنا فوق راسنا كلنا، إذا كانت هناك أخطاء من بعض القيادات فمن يخطئ يحاسب، واخد بالك؟ فهو ده قصدي من إنه أيوه. حتى لا ينصرف في العامة إلى أن اطلاقا. انا بؤكد كلام حضرتك، في القوات المسلحة. احنا بنشاركك، لا احد بنقولها باعلى صوت، وازعم ان ده نهج كل الوطنيين وكل المخلصين وكل المحبين لهذا الوطن. لا احد يشكك او عايز ان جيش بلاده حد يقرب له قيد انمله. نحن نتحدث عن الحكم العسكري واللي تحدث عنه الفريق وصفي مثلا عندما وصف انه عندما ياخذ وزير الدفاع رتبه ولا حد ياخذ ترقيه الحديث الشهير ان ده يبقى حكم عسكري. تحدث عن هذا الجميع سياده السفير. نتحدث عن بلد رئيسها عبد الفتاح السيسي نسيب رئيس الاركان سياده السفير. نتحدث عن اوضاع هي بالتاكيد تؤلم صدر حضرتك زي ما بتؤلم صدر كل مصري سياده السفير معصوم مرزوق. يعني انا بتكلم على التعريف العلمي لما يسمى الحكومه العسكريه. الحكومه العسكريه ليها وصف اخر في العلم، في علم السياسه، يعني لا ينطبق الحل اللي عندنا. الحل عندنا قد تكون ان هناك مجموعه من العسكريين او وجود لبعض العسكريين السابقين في بعض مراكز الاداره. وانا لو كان في عسكريين سابقين كويسين في الاداره انا شخصيا ما عنديش مشكله، انما لو كان في محسوبيه وفي فساد وهذه الحاله طبعا فهذا هو المرفوض. لكن العسكري كعسكري ليس سبه في ذاته، يعني هو ده اللي انا عايز اقوله. والحقيقه ان مش هي دي القضيه المركزيه، لان دوله الفساد تتجاوز ذلك بكثير. وبالتالي انا مش قضيتي ان انا اشكك او اعطي انطباع لدى الراي العام انني اشكك في الجيش، ده انا مش عايز ان يخرج هذا الانطباع باي شكل من الاشكال. اما اذا كان هناك من يخطئ سواء في القوات المسلحه او خارج القوات المسلحه فهذا هو الذي يحاسب على اخطائه، لكن لا احاسب مؤسسه زي مؤسسه. البلد كلها حاسبت على حرب 67 اللي حضرتك استشهدت بيها في الحوار المتميز جدا والذي اثار الكثير من ردود الافعال لعرب 21. البلد حاسبت كلها على اخطاء 67 عندما رفضت ان تعترف ان الجيش تدخل في السياسه سياده السفير.
الدولة ازاي حسبت يعني البلد خسرت، مش بس الجيش اللي خسر، مصر كلها خسرت 67، بالغ اذا قلت ان الوطن العربي كله خسر. يعني هذا صحيح، لكن من الذي صحح الاوضاع بعد ذلك؟ هو نفس الشعب ونفس الجيش. صحيح. انا اللي انا صحيح. عايز اقوله ان الجيش المصري هو ابن عمي واخويا وابن عمك واخوك، يعني هو جزء من نسيج الشعب المصري، وبالتالي لا يجوز باي شكل من الاشكال ان احنا نخلط ما بين ذلك ويعني هذا وذاك. ليه؟ أيوة. لان هذا الجيش ممكن يحارب بكره، وانا بتكلم عن كلام انا حاسه، لان من قراءتي لاوضاع العدو الاسرائيلي ولاوضاع الاقليم هذا الجيش مقبل على تحديات عظيمه جدا، ولا بد ان نحافظ جميعا عليه. اذا كان هناك اخطاء بقى في قيادات سواء من رئاسه الجمهوريه او غيره، هؤلاء من يخطئ يحاسب، انما لا اضع اي انطباع خاطئ ان طب سامحني سيادة السفير، وهل هناك خطأ اكثر من التفريط في الارض؟ هل هناك خطأ يعني جسيم مر في تاريخنا الحديث وحضرتك صحح لي اكثر من التفريط في الارض؟ واتحدث طبعا حضرتك تعلم عن تيران وصنافير. هذا لا يمكن ان انا انسبه الى القوات المسلحه طبعا. القوات المسلحه صامته سيادة السفير. القوات المسلحه ايه؟ صامته. لا، ما هو احنا عايزين لا نخلط القوات المسلحه في السياسه، وانا حريص على ذلك. ونحن معك تماما ونتفق ونشد على ايديك في هذه النقطه. لا نريد ان نخلط هذا بذاك. صحيح. اخطاء تيران وصنافير كل من اشترك فيها في هذا الخطأ اللي انا بعتبره ان هو خطأ جسيم، لان ده كان فيه استهانة بالدستور واستهانة بالمعلوم من الحقائق التاريخية والجغرافية لبلدنا، بل ولحكم قضائي ثابت ونهائي. فده طبعا كل من اخطأ في ذلك لابد ان يحاسب، وهذا الكلام قلناه. انما مش القوات المسلحة اللي اخطأت في ده، وبقول ان هؤلاء الناس هم اللي حرروا هذه الارض، هم اللي حرروا تيران وصنافير، هم اللي حرروا سيناء. ابائهم واجدادهم واخواتهم اللي استشهدوا، رجالتي انا اللي استشهدوا في الحرب دي، هم اللي حرروا هذه الجزر. اذا لا استطيع باي شكل من الاشكال ان اعطي انطباع ولو من بعيد ان هذه التهمات توجه الى القوام الرئيسي او الجسد الرئيسي للقوات المسلحه. تحية لأرواح الشهداء، كويس ان حضرتك ذكرتنا، وتحية لأرواح شهدائنا في كل الحروب وفي كل العصور. تحية لأرواح شهدائنا وجنودنا اللي شاركوا حقيقة بشرف وهمة وكرامة في كل هذه الحروب امثال حضرتك. عايز اختتم مع حضرتك لان حضرتك عجبني جدا اصرارك على التعريف الاكاديمي والعلمي، حبيت استفيد في ختام هذه المكالمة، اتمنى ما كنتش اثقلت فيها على سيادة السفير، بالتعريف الاكاديمي والعلمي لما حدث في 3 يوليو. البعض، مش البعض، هو العالم تقريبا صلح لي، بيرى انه ما حدث انقلابا. هل يتفق التعريف الاكاديمي والعلمي لما حدث في 3 يوليو بانه انقلاب بالنسبة لحضرتك ولا لا يا سيادة السفير؟ بالنسبة لي انا شخصيا لا، لكي اكون واضح وصريح. لا، التعريف الاكاديمي والعلمي، مش شخصيا اللي هي شخصية سيادة السفير، التعريف الاكاديمي والعلمي. ما التعريف الأكاديمي والعلمي في هذه الحالة على وجه الخصوص نتيجة للملابسات التي سبقت هذا الحدث على وجه التحديد، لأن الانقلاب العسكري يعني دبابات بتروح القصر وتحتل قصر وتحتل الإذاعة، إنما ده كان بيسبقه وجود مئات الآلاف إن لم يكن أعداد تقدر بالملايين في شوارع مصر من الجانبين، عشان أكون برضو منصف. ده كان ملتبسه الامور، لا استطيع ان اقول ان ده القوات المسلحه اتحركت من نفسها وراحت احتلت قصر الرئاسه مثلا. فده لو بتتكلم التعريف العلمي الصحيح لا يعد انقلابا عسكريا، وانما ما ترتب على ذلك فيما بعد هو انقلاب على ثوره 25 يناير، وليس انقلاب على حكم او رئيس او غيره. هو انقلاب ثبت بعد ذلك بالتجربه والممارسه ان الدوله العميقه استطاعت انها تغير هذه الانتفاضه الشعبيه، هذا الغضب الشعبي نتيجه لبعض الممارسات الخاطئه لحكم الاخوان المسلمين، ده ادى الى وجود غضب لدى هؤلاء الناس استغلته بدون شك
هذه الدولة العميقة الكامنة واستطاعت أن تغيره لصالحها، وعملت الثورة المضادة اللي هي لغاية دلوقتي ناجحة، وهو ده اللي احنا بنقاومه دلوقتي، وهو ده اللي أرجو إن احنا ننجح. يا رب. والله كان اخر سؤال، وعارف ان انا اثقلت على حضرتك، لكن مصعب محلفني على البث المباشر بيقول لي ارجوك بالله عليك تسال سياده السفير عن القتل اللي قام به بعض رجال قواتنا المسلحه الباسله، وذكر مذبحه مثلا الحرس الجمهوري على سبيل المثال. كيف ترون هذا القتل سياده السفير؟ وده اخر سؤال. يعني عشان برضو اكون صريح معاك ومنصف، كل هذه الاحداث كان ينبغي أن يتم التحقيق فيها بشكل شفاف، ولهذا السبب نص في الدستور على تحقيق العدالة، وهذه العدالة الانتقالية التي لم يتم تطبيقها حتى الآن. من أخطأ لابد أن يحاسب، سواء في هذا الطرف أو ذاك، لكن أنا لست جهة التحقيق، أرجو أن يكون هذا واضح. وأنا لا أستطيع أن أحكم بالمظهر أو بالشبهات أو بالقيل والقال، لابد أن تكون هناك لجنة تحقيق محايدة وشفافة تضع الأمور في نصابها، ولذلك تم إنشاء وزارة العدالة الانتقالية اللي هي للأسف لم تفعل شيئا، ثم تم إلغائها بعد ذلك. أنا أظن أن أي حكومة وطنية قادمة لابد أنها سوف تأمر بتحقيق كل ما حدث من 25 يناير حتى اللحظة اللي احنا عايشينها دلوقتي. اختتم بالكلمات اللي حضرتك ختمت بيها حوارك المهم: الصمت الحالي والسطح الهادئ يخفي وراءه تيارا عارما يتحرك بقوة ويغلي داخليا، وسيتحرك في اللحظة المواتية، فما نشهده هدوء يسبق عاصفة آتية لا محالة. بشكرك سيادة السفير على وقتك والدقائق اللي منحتها البرنامج مع معتز. شكرا جزيلا سيادة السفير معصوم مرزوق على هذه المداخلة، مساعد وزير الخارجية الأسبق والمرشح الرئاسي المحتمل. أتمنى أن تكون بعض الإجابات الشافية قد وصلت لحضراتكم تعليقا على الحوار أو اللقاء المهم اللي عمله سيادة السفير مع عربي 21. وقفنا قبل المداخلة المهمة حقيقة مع سيادة السفير معصوم مرزوق المرشح الرئاسي المحتمل ومساعد وزير الخارجية الأسبق عند حزب المؤتمر، اللي قال هيعمل أتوبيسات تلف عشان تشوف الإنجازات اللي اتحققت في 3 سنين واللي مش ممكن تتحقق حتى في 60 سنة، وإنه مش هيرشح مرشح، وهيؤيد عبد الفتاح السيسي للرئاسة الفترة الثانية عشان يكمل جميله. مش حزب المؤتمر لوحده اللي خد القرار ده. رفعت السعيد ايام زعيم حزب التجمع اتسأل سؤال غريب جدا: هل هترشحوا حد ضد السيسي؟ سؤال صادم، صدموا بجد. واحد ضد مين؟ مش الاول نتفق احنا عايزين ايه؟ احنا عايزين ايه؟ انا عايز اقول لك حاجه ببساطه شديده. اتفضل. هما العدو بتاعي عايز ايه؟ عايز مصر تخضع ليه؟ عايز مصر من غير السيسي. انا هلعب اللعبه مع العدو بتاعي. طب الرئيس السيسي هيترشح ضد مين يا دكتور رفعت؟ نعم؟ ما هو العدو ده برضه هيتربص بحضرتك لو ما لقاش ان في حياه ديمقراطيه حقيقيه، وان الرئيس بيخوض انتخابات تنافسيه، وان فيها مشاركه مجتمعيه، وان له خصم قوي. ده اللي هيدي انطباع جيد عن التجربه الديمقراطيه في مصر. يا بص، المشكله لما الناس تبقى قاعده على المسرح وتمثل يعني بشكل كبير وعايزه تقنعك ان التمثيل ده حقيقي. قال لها انا اعمل ايه؟ اشيل السيسي اديه لعدوي؟ هو مين عدوك حقيقه؟ يعني اسلم عدو مصر من غير السيسي؟ مين عدوك؟ مين عدوك؟ مش ممكن، مش ممكن، مش ممكن. اسرائيل تزعل جدا جدا لو بقت مصر من غير السيسي. لازم السيسي يكمل. المهم المزايده اللي بيتزايدوا عليها المذيع والمشهد الديمقراطي والانتخابات اللي لازم نرسمها بصوره قويه لمصر. انت بتقولي حياه ديمقراطيه، الديمقراطيه دي تعني المعارضه والتأييد. صحيح. اذا انا بأيده اترشح ضده ازاي؟ يعني انا اصلي ما بحب الكلام يبقى عاقل. اذا انا بأيد السيسي في المرحلة الحالية رغم اختلافي، أعيد تاني،
وادي مصر. شوف حضرتك، دي الجمله اللي دايما تتقال كبرو عتب. عارفين انتوا برو العتب في مصر يعني ايه؟ اللي هو رغم اختلافي وايماني لكني اؤيد في الفتره الحاليه. وعلى اساس ده عبد الناصر ركب 17 سنه، ومبارك عشان 30 سنه، والسيسي 20 سنه، 2030 السيسي 2030. وبحيث ان الفترات دي، وده كله ليه؟ عشان مصر مزنوقه في رقبه الازازه. انت عارف لو مصر تعدي من رقبه الازازه ما نبقاش مضطرين كل الناس كده تضطر انها تؤيد الدكتاتوريين اللي راكبين مغصوبه عشان مصلحه مصر. كل دول وطنيين، ولما كل دول وطنيين واشتغلوا لمصلحه مصر، مصر محشوره في رقبه الازازه ليه؟ ليه في رقبه الازازه؟ قالت لك سؤال بابلي احنا عجبنا وفضلنا قاعدين. اللي راسياني انت فاهمني غلانة. سنة 80 قالوا لنا هتطلعوا من عنق الزجاجة. سنة 80 قالوا لنا هتطلعوا من عنق الزجاجة. احنا مرضناش. ما تعرفيش ليه؟ هنطلع ليه؟ قلنا نقعد في قعر الزجاجة كده أحسن. يعني يقولوا لنا اطلعوا نطلع، اقعدوا ما صدقوا ان احنا قعدنا في قعر الزجاجة، جابوا الفلة وقفلوا عليه. وبسبب الزجاجة أو الإزازة أو القنينة، مشيها زي ما تمشيها، حقيقة مصر حقيقة بترتكب فيها كل الآثام وكل الموبقات. معلش يكمل، معلش 30 سنة مبارك بيكمل عشان ما ينفعش يسيب مصر في اللحظات الحرجة دي. وكأن مصر دي ملهاش أهل، يتيمة، وكأنها كانتش عايشة قبل دول ومش هتعيش بعد دول. حقيقة على ذكر مصر والمشاهد الصعبة والمؤثرة، جماهير الزمالك اللي بيتحاكم منها 235 مشجع عسكريا وتم ترحيلهم للسجون في أحداث برج العرب، اتحبسوا كونهم مصريين. في نفس الوقت اللي جمهور الأردن الشقيقة حقيقة ليها مننا كل المحبة والمعزة، راحت بلدها آمنة مطمئنة. ودي أكبر اختبار في حياتك لما ربنا يخلقك كمصر، تمر باختبارات كبيرة جدا. منها هذا الاختبار إنك كمصري مالكش. الناس بتزعل ليه ملناش قيمة بره، ودايما بأكد مع كل تساؤل من هذا التساؤلات إن اللي ملوش قيمة جوه عمره ما هيكون ليه قيمة بره. وطول ما احنا عبيد جوه عمرنا ما هنبقى بني ادمين مكتملين الكرامه بره. وبلاش نجيب سيره الكرامه. تعال نشوف مشهد ترحيل المشجعين. دي جماهير نادي الزمالك حقيقة في ظل عهد الرخيص وفي ظل عهد شوكولو. ده شباب مصر زيهم زي جماهير النادي الاهلي، زي طلبة الجامعات، زي المهندسين، زي الدكاترة، زي طائفة الشباب اللي بيعاديها النظام باستماتة حتى الرمق الاخير. بس وزير التنمية طلع يقول لنا على ذكر الزمالك خرج من الكاس،
على الله بقى مرتضى ياخد. في نفس الوقت اللي حزب المؤتمر كنت لسه بديع التصريحات بيعلن عن انه مش هيرشح مرشح في الانتخابات المقبله، لان الانجازات التي تحققت في 3 سنين لم تتحقق في 60 عام، او لا يمكن ان حد يحققها في 60 سنه. مش شايف ان في جبهه كبيرة جدا في الساحة السياسية بين طموحات رهيبة جدا وأحلام بيتحدث عنها البعض وخطر وجودي كما تتحدثون سيادة السفير؟ يعني هو طبعا أنا أعتقد أن ده هو الفارق الحقيقي الموجود ما بين من يفكر في بناء هذه الدولة ومن يخشى سيف المعز أو يطمع في ذهب المعز. هو ده الفارق. فارق ما بين أبناء الأرض الحقيقيين، أبناء الفلاحين والعمال، الناس اللي حاربت في 73، الناس اللي هي شعرت بقيمة هذه الأرض وحسوا بأهميتها، وما بين من أكل حراما وسرق حجر في المياه الراكدة وردود أفعال كبيرة بتتوالى من الأمس. مجمل ردود الأفعال اللي جات لك في ال 24 ساعة الأخيرة بخصوص هذا الحوار والجبهة المزعم أنكم تعلنوا عنها بحد أقصى الشهر اللي جاي، بإيجابية ولا بأي شكل من الأشكال بترصدوها سيادة السفير؟ الحقيقة يعني ردود الأفعال أنا شايف أن في الإجمالي إيجابية، وده اللي أنا كنت متوقعه أو اللي كان كل الموجودين في بناء هذه الجبهة يتوقعوه، لأن الشعب المصري الحقيقة وصل إلى مرحلة من التيه والشعور بالفقدان، خاصة خلال العام الأخير بعد أن اتضح أن المسألة ليست فقط ضياع الحقوق الاقتصادية والاجتماعية بل والثقافية أيضا. لم تقتصر المسألة على مجرد أو نهب على مدى 40 عام في دولة الفساد والمحاسيب. هو الفرق ده بيبان دلوقتي، واحنا في مرحلة فرز حقيقية، وانا ارجو ان الشعب المصري اللي هو بيتابع هذه الاحداث الان، واللي انا عايز اقول انهم حتى الان لا زالوا يترقبوا ويتلمسوا مواقفهم ولا زالوا بيبحثوا احنا هنعمل ايه بالظبط. اقصد الجبهة، هذه الجبهة الوطنية، وكل من هو وطني مصري ما الذي سوف يفعله. الشعب المصري بيراقب، وهو شعب ذكي، شعب واعي، لكن علينا ان نؤدي واجبنا بان نصل اليه وان نوضح له ما هي المخاطر التي تحدق بمصر الان، ولماذا هي مختلفة عن كل اخطار. انا بعتبرها من اخطر المراحل التي مرت بمصر، وانا قارئ تاريخ جيد، دي اخطر من الاحتلال البريطاني نفسه، لانه هناك مسح للعقلية المصرية. هناك مرحلة انا وصفتها في محاضرة اخيرة، خطر حقيقي وداهم مع بعد التنازل عن جزيرتي تيران وصنافير بإجراءات باطلة ومنعدمة. وبشأن الموقف من انتخابات الرئاسة المقبلة في مصر، قال مرزوق هناك توجه كبير بضرورة خوض هذه المعركة، وإن كانت بعض الأصوات الشبابية التي تدعو لمقاطعة الانتخابات على اعتبار أن المشاركة ستعطي شرعية للنظام، وباعتبار أن المعركة محسومة سلفا. وقال لم نحسم الموقف نهائيا، نحن لا نزال في التحاور والتشاور. بينضم لنا على التليفون سيادة السفير معصوم مرزوق، المرشح الرئاسي المحتمل ومساعد وزير الخارجية الأسبق في مصر. سيادة السفير أهلا وسهلا بيك. اهلا وسهلا استاذ معتز. اهلا وسهلا بحضرتك. حقيقه البيان او المقابله اللي حضرتك اجرتها بالامس يعني القت الحريات وحقوق الانسان، وانما بدا المساله تذهب الى ضياع اجزاء من ارض البلاد وتهديدات تتهدد النيل وما هو اكثر من ذلك ربما. فبدا الناس تشعر اننا مقبلين على بالفعل خطر وجودي. فرد الفعل المبدئي هو ان الناس كانها بتقول انت كنتوا فين؟ وده بالنسبه لي انا شايف ان ده كبدايه شيء كويس، لكن القصه لم تنتهي بعد، واحنا لسه في مرحله بناء هذه الجبهه، وكل اللي بامله ان فعلا الصفوف تنضم بقوه هذه المره، وان ما اتفقنا عليه من شروط واشتراطات
أن تتوافق عليها كل الجهات اللي هي بتساهم في بناء هذه الجبهة. حضرتك وصفت ونحن نتفق مع هذا الوصف تماما الخطر بأنه خطر وجودي، ملخص الأخطار التي تحيط بالبلاد اللي بننتمي لها كلنا.